ما شاء الله، اللهم صل على محمد. جمعة مباركة ان شاء الله. اليوم الدجاج طلعناه الظهرية هاي تغدى شوي، شمسنا نمينا بالشمس. من البارحة ما طلعتهم، واليوم الطيخن بصل اخضر هذا ثرمته شوي، خلطة وتمن مطبوخ، حطيتهن اياه كلنا. بس شوي لعبنا بعد بالتراب، نظف نروحن وندخلن، ما نطول. بقيت اصور لكم هيجي مقطع قليل اليوم. اللي ياكلين هاي حلوة، تربية الدجاج حلوة. ما شاء الله ما شاء الله، هاي شلون حلوة مكعكلة، هاي مكعكلة تخبط. هاي المخطوبة، هاي المخطوبة. وانا شو اوخر انت؟ هاي هاي هي المخطوبة، شلون حلوة. هاي البيضة، هاي مرقيبة. هذا اثنين اخوان متعاركات ديوتشي متقطعات، تقطع بعض صايرة براسي، وهذا متأذي عينه من ذاك اليوم. بقي بس هذا الاسود وديوتشي برقيبه، بقينا البقية كلنا طلعنا. يتعاركن يتكاتلن حتى الموت كلش، طلعنا احسن. هاي الشمسية ايش حالاتها؟ ام هنا هاي ام ذني الديوجة. ما شاء الله ما شاء الله، ايش حالاتها هاي المكعكلة؟ عندها كانت مكعكلة وطيتها احلى من عندها، كانت رجليها كلها سود ذيك. ما شاء الله. ايه شلون تفور، ايه تفور تلاقيه هذا الديش، هذا الافرق ميكل، هذا الزعيم هذا. كانوا يتعاركون همين، بس صار صلح بعد ما طلع. شلون يصيحون الديك.